تذكير لكل المشاهدين على ال MTV replay، فيكم ترجعوا تتابعوا اي فقره من فقرات Alive او اي برنامج من برامج ال MTV. اما الساعة 7 الا ربع مثل كل يوم من الاثنين للجمعة على شاشتنا بتتابعوا حلقة جديدة من جريمة شغف. بنشوف بعض المشاهد. كيفك هيفا؟ طمنيني عنك، انت منيحة؟ انا منيحة، طمنيني عنك انت، انت كيف؟ مع انه صوتك ما عجبني بالمرة، بس انا بعرفك انك قوية. بدي اياك تضلك مثل ما بعرفك هيفا. اذا عزتي اي شي احكيني، okay؟ يلا bye. جريمة شغف إذن كل يوم من الاثنين للجمعة 7 إلا ربع على شاشة ال MTV. هلا لحظات وبنكون مع Santé. اليوم رح نحكي عن البروستات، خليكم معنا.